تعلم ما أوجب الله رب العالمين عليك أن تتعلمه، إياك أن تفرط فيه، تعذب عليه بين يدي ربك تبارك وتعالى. تعلم العقيدة الصحيحة، تعلم ما يجب لربك، تعلم ما يجب لنبيك صلى الله عليه وآله وسلم، لأنك أحيانا لا تعلم أن المرء يمكن أن يخرج من الدين إذا عرض برسول الله. وسأحكي لك قصة يسيرة. الشيخ محمد شاكر والد العلامة الشيخ أحمد شاكر والعلامة الأستاذ محمود شاكر كان وكيلا للأزهر. لما أخذ طه حسين عمله الله بعدله جراء ما أفسد من عقيدة الأمة ومن دينها وأخلاقها، لما حصل على الدكتوراه أو كان بصدد الذهاب مبعوثا من الجامعة المصرية القديمة إلى السربون ليعلمه أولئك المستشرقون من اليهود وأذنابهم ما يرجع به حربا على دين الله وعلى أخلاق المسلمين، استدعاه الملك فأنعم عليه. كان هنالك خطيب مفوه، والفصاحة قرينة النفاق إلا إذا عصمك الله رب العالمين. كان هناك خطيب مفوه في إحدى المساجد القريبة من قصر عابدين، وكان الملك يغشى ذلك المسجد ليصلي الجمعة فيه، وكان ذلك الخطيب يدعى محمدا المهدي، والظاهر أنه لم يكن له من اسمه نصيب. المهم أنه صعد المنبر واسترسل في الخطابة، وكان الشيخ محمد شاكر رحمه الله حاضرا. قال الخطيب مادحا الملك: جاءه الأعمى فما عبس وما تولى. وأتم الخطبة ونزل فصلى وانصرف الملك، وقام الشيخ محمد شاكر يقول للناس: أعيدوا الصلاة لأن الخطيب كفر، لأنه عرض برسول الله. الناس يجترئون لأنهم لا يعلمون، يجترئون على جناب الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم، يجترئون على الله رب العالمين، يكفرون من حيث يعلمون ولا يعلمون، لأنهم جهال بدين الله، لم يعلمهم أحد، إنما علموا قصص الوعظ والحكايات المستملحات التي تجعل الحضور حاضرا لا نائما ولا سائما ولا كارها، فيريد أن يستجلب حضورهم وأن يستدر دموعهم وأن يجعلهم مقبلين عليه، فيأتي لهم بالحكايات. قال الشيخ محمد شاكر هذا الكلام، ثم ذهب إلى قصر عابدين فكتب في دفتر التشريفات إنه يطلب من جلالة الملك كذا كتب أن يعيد الصلاة، لأنه صلى خلف خطيب كفر على المنبر، فعليه أن يعيد الصلاة ظهرا. أوعزت شياطين الإنس إلى الخطيب أن يرفع دعوى على الشيخ محمد شاكر. تعرف ماذا قال لما ثار اللغط؟ قال: لن أقبل حكما بيني وبينه إلا المستشرقين، لن أقبل عربيا قحا فتق الله لسانه بالعربية الشريفة، وإنما أنا أحكم المستشرقين. هل هذا الكلام الذي قاله هذا الخطيب على المنبر من قوله جاءه الأعمى فما عبس وما تولى، في مقابل قول ربنا في حق نبينا جاءه الأعمى فعبس وتولى، عبس وتولى أن جاءه الأعمى، إن لم يكن هذا تعريضا فأنا قابل لكل عقاب. فسحبت الدعوة. يقول ولده الشيخ العلامة أحمد شاكر: أقسم بالله لقد رأيته بعدما كان فيه من عز الفصاحة وسلطان البلاغة والارتفاع على رقاب الخلق يقف في أحد مساجد القاهرة يتلقى نعال المصلين لقاء المليم والمليمين. يقول: ودخلت فرأيته ورآني فأعرضت عنه حياء، وحتى لا يعدها شماتة. فالناس لا يعرفون
الناس لا يعرفون دين الله تبارك وتعالى، وعليهم أن يتعلموه.